Azul fellawen، السلام عليكم. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد وبوصفة جديدة كما يلا نروحوا les ingrédients. عندنا 4 كؤوس فرينة ممسوحين ساعة، 4 الكيسان la farine، وعندنا ملعقة صغيرة تاع خميرة كيميائية نساعتين تصلح la levure chimique، ونخلطوهم مع بعض وتناروي الوحيد. وعندنا ملعقة صغيرة تاع ملح، اسنانو تنجف تفصح الملح. ونزيدو كأس صغير باع تاع الزبدة الذائبة أو سمين كما تحبون نتوما ديروه. أنا درت كأس صغير باع تاع الزبدة، وزدنا بيضة كاملة أسنانو ثملت complet، وملعقة تاع خل أسنانو ثنجوف من الخل، ونخلطوهم مع بعض بكأس ماء دافئ حتى يصبح عجينة متماسكة أما ثغال ذ la pâte. ونزيدو ملعقة صغيرة تاع la vanille اسنانو ثنجوف صفصح la vanille، ونعجنوها حوالي 2 دقائق. وهنا راح نغلفوها ب sachet ولا بكاش حاجة، راح نتركها نصف ساعة أتنجا تربوزيا أتقن ساعة. وهنا بعد ما ارتاحت راح نقسمو على زوج، أتنكوبي en deux. وهنا راح نمسلوها ب la maïzena، وراح نشكلو الاشكال تاعنا اللي عندكم. وهنا راح نطيبوهم في المقلاة بالزيت، ذي انا راح اتيد نسوق الزيت. وهنا بعد ما طابو شوفوا كيفاش جو متنفخين بزاف والداخل فارغين. وهنا راح نديرو العسيله ديس نخدم ثمنت وحي الزنجلان، راح ندير شوية تاع الزنجلان. لحقنا la fin تاع la vidéo، نقولكم مع السلامة، bye bye، الى فيديو اخر ان شاء الله. والوصفه راح نديرها فيسبوك، تيك توك، انستغرام.